أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا غفور يا رحيم يا رحمن يا كريم يا لطيف يا عليم يا سميع يا مجيب، نسألك برحمتك التي وسعت كل شيء أن تغفر لي ذنوبي، أن تغفر لنا ذنوبنا وتستر عيوبنا وتمحو خطايانا وتتجاوز عن تقصيرنا وترحم ضعفنا وتجبر كسرنا وتصلح قلوبنا وتطهر نفوسنا. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، واغفر لنا ذنوب الليل والنهار، واغفر لنا زلاتنا وغفلاتنا وضعفنا وتقصيرنا، واجعل لنا من عفوك نصيبا ومن رحمتك حظا ومن كرمك فضلا ومن لطفك مددا. اللهم اكشف عنا الهموم والأحزان وأذهب عنا الكروب والأوجاع وفرج عنا كل ضيق ويسر كل عسير، وافتح لنا أبواب الفرج والسعادة والطمانينة، واجعل بعد العسر يسرا وبعد الحزن فرحا وبعد الخوف أمنا وبعد التعب راحة وبعد الانتظار بشرا. اللهم أنزل على قلوبنا سكينتك وعلى أرواحنا رحمتك وعلى بيوتنا بركتك وعلى أرزاقنا وسعتك وعلى أعمالنا إخلاصك وقبولك. اللهم اجعل لنا في كل أمر خيرا وفي كل طريق هداية وفي كل دعاء إجابة وفي كل محنة حكمة وفي كل بلاء عافية وفي كل خوف حفظا وفي كل حاجة قضاء. اللهم ارزقنا قلبا مطمئنا وصدرا منشرحا ونفسا راضية وعقلا هادئا وروحا متعلقة بك، واجعل ذكرك نورا لنا وطاعتك سبيلا لنا ورضاك غاية لنا. اللهم اقض الديون عن المدينين وفرج كرب المكروبين واشف المرضى وارحم الضعفاء وأغن الفقراء وأطعم الجائعين واكس المحتاجين واحفظ الخائفين ورد الغائبين إلى أهلهم سالمين. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا واسعا مباركا فيه، وافتح لنا من خزائن فضلك ما يغنينا عما سواك.
وبارك لنا في أوقاتنا وصحتنا وأهلنا وأعمالنا. اللهم احفظنا من الفتن والشرور والحسد والأذى، واصرف عنا سوء القضاء ومكر السوء وضيق الصدر وتعب النفس، واجعل حولنا حفظا منك ورعاية ولطفا. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، واجعل الآخرة هي همنا وغايتنا، ووفقنا لما تحب وترضى، وثبتنا على الإيمان، واحفظ ألسنتنا من الكلام السيء، وأعيننا من النظر المحرم، وقلوبنا من الحقد والحسد والكبر. اللهم إذا ضاقت بنا الأسباب فكن لنا سببا، وإذا أغلقت الأبواب فافتح لنا أبواب فضلك، وإذا ضعفنا فقونا، وإذا تعبنا فأرحنا، وإذا بكينا فامسح عنا الحزن، وإذا دعوناك فلا تردنا خائبين. اللهم اجعل لنا نورا في قلوبنا، ونورا في أعمالنا، ونورا في طريقنا، ونورا في حياتنا، واختم لنا بالخير والعفو والرضوان. اللهم بارك لنا في أيامنا القادمة، واجعلها أيام فرج ورحمة وهدى وبركة، وعوضنا عن كل ما فقدنا من خير منه، واجعل لنا بعد كل انكسار قوة، وبعد كل خيرة هداية، وبعد كل ضيق سعة، وبعد كل دمعة ابتسامة، وبعد كل دعاء بشرى. اللهم اغمرنا برحمتك، واسترنا بسترك، واعف عنا بعفوك، وأكرمنا بكرمك، وأصلح لنا ديننا ودنيانا وآخرتنا، واجعلنا من أهل الخير والإحسان، واحفظ لنا إيماننا وأهلنا وأولادنا ومن نحب، واصرف عنا كل سوء ومكروه. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، واجعل لنا من كل هم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا، ومن كل بلاء عافية، ومن كل حاجة قضاء، ومن كل ذنب مغفرة، ومن كل رحمة نصيبا، ومن كل خير أوفر الحق، إنك أنت الغفور الرحيم، وأنت أرحم الراحمين، وأنت على كل شيء قدير. اللهم يا غفور يا رحيم يا رحمن يا كريم، يا لطيف يا عليم يا سميع يا مجيب، نسألك برحمتك التي وسعت كل شيء أن تغفر لي ذنوبي،
أن تغفر لنا ذنوبنا وتستر عيوبنا وتمحو خطايانا وتتجاوز عن تقصيرنا وترحم ضعفنا وتجبر كسرنا وتصلح قلوبنا وتطهر نفوسنا. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، واغفر لنا ذنوب الليل والنهار، واغفر لنا زلاتنا وغفلاتنا وضعفنا وتقصيرنا، واجعل لنا من عفوك نصيبا ومن رحمتك حظا ومن كرمك فضلا ومن لطفك مددا. اللهم اكشف عنا الهموم والأحزان وأذهب عنا الكروب والأوجاع وفرج عنا كل ضيق ويسر كل عسير، وافتح لنا أبواب الفرج والسعادة والطمانينة، واجعل بعد العسر يسرا وبعد الحزن فرحا وبعد الخوف أمنا وبعد التعب راحة وبعد الانتظار بشرا. اللهم أنزل على قلوبنا سكينتك وعلى أرواحنا رحمتك وعلى بيوتنا بركتك وعلى أرزاقنا وسعتك وعلى أعمالنا إخلاصك وقبولك. اللهم اجعل لنا في كل أمر خيرا وفي كل طريق هداية وفي كل دعاء إجابة وفي كل محنة حكمة وفي كل بلاء عافية وفي كل خوف حفظا وفي كل حاجة قضاء. اللهم ارزقنا قلبا مطمئنا وصدرا منشرحا ونفسا راضية وعقلا هادئا وروحا متعلقة بك، واجعل ذكرك نورا لنا وطاعتك سبيلا لنا ورضاك غاية لنا. اللهم اقض الديون عن المدينين وفرج كرب المكروبين واشف المرضى وارحم الضعفاء وأغن الفقراء وأطعم الجائعين واكس المحتاجين واحفظ الخائفين ورد الغائبين إلى أهلهم سالمين. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا واسعا مباركا فيه، وافتح لنا من خزائن فضلك ما يغنينا عما سواك، وبارك لنا في أوقاتنا وصحتنا وأهلنا وأعمالنا. اللهم احفظنا من الفتن والشرور والحسد والأذى، واصرف عنا سوء القضاء ومكر السوء وضيق الصدر وتعب النفس، واجعل حولنا حفظا منك ورعاية ولطفا. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا
واجعل الآخرة هي همنا وغايتنا، ووفقنا لما تحب وترضى، وثبتنا على الإيمان، واحفظ ألسنتنا من الكلام السيء، وأعيننا من النظر المحرم، وقلوبنا من الحقد والحسد والكبر. اللهم إذا ضاقت بنا الأسباب فكن لنا سببا، وإذا أغلقت الأبواب فافتح لنا أبواب فضلك، وإذا ضعفنا فقونا، وإذا تعبنا فأرحنا، وإذا بكينا فامسح عنا الحزن، وإذا دعوناك فلا تردنا خائبين. اللهم اجعل لنا نورا في قلوبنا، ونورا في أعمالنا، ونورا في طريقنا، ونورا في حياتنا، واختم لنا بالخير والعفو والرضوان. اللهم بارك لنا في أيامنا القادمة، واجعلها أيام فرج ورحمة وهدى وبركة، وعوضنا عن كل ما فقدنا من خير منه، واجعل لنا بعد كل انكسار قوة، وبعد كل خيرة هداية، وبعد كل ضيق سعة، وبعد كل دمعة ابتسامة، وبعد كل دعاء بشرى. اللهم اغمرنا برحمتك، واسترنا بسترك، واعف عنا بعفوك، وأكرمنا بكرمك، وأصلح لنا ديننا ودنيانا وآخرتنا، واجعلنا من أهل الخير والإحسان، واحفظ لنا إيماننا وأهلنا وأولادنا ومن نحب، واصرف عنا كل سوء ومكروه. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، واجعل لنا من كل هم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا، ومن كل بلاء عافية، ومن كل حاجة قضاء، ومن كل ذنب مغفرة، ومن كل رحمة نصيبا، ومن كل خير أوفر الحق، إنك أنت الغفور الرحيم، وأنت أرحم الراحمين، وأنت على كل شيء قدير. اللهم يا غفور يا رحيم يا رحمن يا كريم، يا لطيف يا عليم يا سميع يا مجيب، نسألك برحمتك التي وسعت كل شيء أن تغفر لي ذنوبي، أن تغفر لنا ذنوبنا، وتستر عيوبنا، وتمحو خطايانا، وتتجاوز عن تقصيرنا، وترحمنا ضعفنا، وتجبر كسرنا، وتصلح قلوبنا، وتطهر نفوسنا. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا، وما أسررنا، وما أعلنا، وما أنت أعلم به منا،
منا واغفر لنا ذنوب الليل والنهار واغفر لنا زلاتنا وغفلاتنا وضعفنا وتقصيرنا واجعل لنا من عفوك نصيبا ومن رحمتك حظا ومن كرمك فضلا ومن لطفك مددا. اللهم اكشف عنا الهموم والأحزان وأذهب عنا الكروب والأوجاع وفرج عنا كل ضيق ويسر كل عسير وافتح لنا أبواب الفرج والسعادة والطمانينة واجعل بعد العسر يسرا وبعد الحزن فرحا وبعد الخوف أمنا وبعد التعب راحة وبعد الانتظار بشرى. اللهم أنزل على قلوبنا سكينتك وعلى أرواحنا رحمتك وعلى بيوتنا بركتك وعلى أرزاقنا وسعتك وعلى أعمالنا إخلاصك وقبولك. اللهم اجعل لنا في كل أمر خيرا وفي كل طريق هداية وفي كل دعاء إجابة وفي كل محنة حكمة وفي كل بلاء عافية وفي كل خوف حفظا وفي كل حاجة قضاء. اللهم ارزقنا قلبا مطمئنا وصدرا منشرحا ونفسا راضية وعقلا هادئا وروحا متعلقة بك واجعل ذكرك نورا لنا وطاعتك سبيلا لنا ورضاك غاية لنا. اللهم اقض الديون عن المدينين وفرج كرب المكروبين واشف المرضى وارحم الضعفاء وأغن الفقراء وأطعم الجائعين واكس المحتاجين واحفظ الخائفين ورد الغائبين إلى أهلهم سالمين. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا واسعا مباركا فيه وافتح لنا من خزائن فضلك ما يغنينا عما سواك وبارك لنا في أوقاتنا وصحتنا وأهلنا وأعمالنا. اللهم احفظنا من الفتن والشرور والحسد والأذى واصرف عنا سوء القضاء ومكر السوء وضيق الصدر وتعب النفس واجعل حولنا حفظا منك ورعاية ولطفا. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا واجعل الآخرة هي همنا وغايتنا ووفقنا لما تحب وترضى وثبتنا على الإيمان واحفظ ألسنتنا من الكلام السيء وأعيننا من النظر المحرم وقلوبنا من الحقد والحسد والكبر.
اللهم إذا ضاقت بنا الأسباب فكن لنا سببا، وإذا أغلقت الأبواب فافتح لنا أبواب فضلك، وإذا ضعفنا فقونا، وإذا تعبنا فأرحنا، وإذا بكينا فامسح عنا الحزن، وإذا دعوناك فلا تردنا خائبين. اللهم اجعل لنا نورا في قلوبنا، ونورا في أعمالنا، ونورا في طريقنا، ونورا في حياتنا، واختم لنا بالخير والعفو والرضوان. اللهم بارك لنا في أيامنا القادمة، واجعلها أيام فرج ورحمة وهدى وبركة، وعوضنا عن كل ما فقدنا من خير منه، واجعل لنا بعد كل انكسار قوة، وبعد كل خيرة هداية، وبعد كل ضيق سعة، وبعد كل دمعة ابتسامة، وبعد كل دعاء بشرى. اللهم اغمرنا برحمتك، واسترنا بسترك، واعف عنا بعفوك، وأكرمنا بكرمك، وأصلح لنا ديننا ودنيانا وآخرتنا، واجعلنا من أهل الخير والإحسان، واحفظ لنا إيماننا وأهلنا وأولادنا ومن نحب، واصرف عنا كل سوء ومكروه. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، واجعل لنا من كل هم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا، ومن كل بلاء عافية، ومن كل حاجة قضاء، ومن كل ذنب مغفرة، ومن كل رحمة نصيبا، ومن كل خير أوفر الحظ، إنك أنت الغفور الرحيم، وأنت أرحم الراحمين، وأنت على كل شيء قدير.